السلام عليكم، مرحبا بكم مجددا في قناتي عالم زينب. نتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نخدم معكم لاكزام ديال ليكونوميتري ديال 2016 2017 النورمال. المهم ديما في لي زيكزامان كيحط لكم اكزرسيس من شابتر 1 و ليكزرسيس الزوج كيكون من شابتر 2. دونك كما شرحت في لي زيكزرسيس ديال التي دي، نفس الطريقه غادي نتبعوها في لاكزام. هنايا ما عطاكمش انكم ترسموا داك الطابلو، هنا عطاكم لي دوني كما راكم تشوفوا. عطاكم ديجا ايغريك بار محسوبه، اكس بار محسوبه، عطاكم لي دوني كاملين اللي غادي نخدموا بهم. غابلي نشوفوا الكيسيون الاول، غابلي لو رول دو تيرم دو ليرور. هذا كيسيون دو كور راه كاين في الكور. et calculer les estimations des paramètres A0 et A1 par la moindre carré ordinaire. كما كنعرفوا هذه القاعده باش كنحسبوا لي استيماسيون دي بارامتر A0 et A1. كنبداو بال A1، عندنا لا سوم ديال x t ناقص x بار فوا لا سوم ديال y t ناقص y بار على x t ناقص x بار الكل او كاري. هادو كلهم راهم عندنا دوني. لا سوم ديال x t ناقص x بار عامل ل y t ناقص y بار هي هذه ناقص 82، و لا سوم ديال x t ناقص x بار الكل او كاري هي 714.9. 714.9 كتعطينا ناقص 0.114 يساوي ناقص فاصلة 114. هذه هي الأ وكما كنعرفوا الأ زيرو يساوي إيكغيك بار ناقص أ فوا إكس بار. إيكغيك بار ديجا راها عندنا في لي دوني هي 13، ناقص الأ هي 0.114 فوا الإكس بار دوني 15.1. 15.1 نحسبوها في الكالكول، هاهي 14.72. هذا هو لو كيسيون 1. قال كيسيون 2 قال لك انتربريتي لي ريزولتا. الانتربريتاسيون غادي نحطهم لكم من بعد، نحط لكم كاع لي انتربريتاسيون اللي كاينين في الكور، ولا راهم غادي تلقاوهم في الكور. لي انتربريتاسيون غتلقاوهم في الكور. estimer la variance résiduelle et l'écart type des coefficients à 0 et 1. نفس لي كيسيون اللي لقيناهم في ليكزارسيس 1 في التدي، نفس لي كيسيون. ديجا في لا فاريونس ريزيديوال كيعطينا الاس ار على ان موان 2، لا سوم كاري ريزيديوال على ان موان 2 اللي هي كنعرفوها هي ليبسيلون تي او كاري على ان موان 2. هادي غادي نجيو نقراوها، غادي نلقاوها ديجا راها عندنا دوني هي هادي 394.708 على ان موان 2. ديجا غادي نمشيو نشوفو هنا، غادي نلقاو الان هي 10، دونك 10 موان 2 صافي 8 اي نحسبوها. عطاتنا 49.33. قالك في لي كيسيون l'écart type du coefficient A0 et A1. باش غنحسبوا l'écart type نجيو نديرو كتساوي لنا لا فاريونس ريزيدويال على ديجا هادي راه حسبناها هي هادي 49.33 اكس تي ناقص اكس بار الكل او كاري ديجا هي هادي 714.9 تساوي 0.069. وليكار تيب كنديرو هذا اللي خرج لنا
كنديرو له لاغاسين، تعطينا 0.0.26. 0.26 هذا هو لي كارتيب ديال A1. دابا غادي نمشيو نشوفو لي كارتيب ديال A0. باش نحسبو لي كارتيب ديال A0 هذه ديجا حسبناها، هي 49.33 1/10 ناقص الإكس بار هي 15.1 أو كاري. إكس تي ناقص إكس بار الكل أو كاري هي هذه 714.9. ونحسبو كتساوي لنا 20.66. دونك لي كارتيب لاغاسين هي 4.54. Question 3. Tester à un seuil de 5% l'hypothèse A0, A je savais 0, contre A1 différent, le contre de 0. Pourquoi cette hypothèse est très important à tester. نبغي نحسبو كنديرو التست d'hypothèse H0 H1. H1 يعني on pose T étoile A1 على la variance résiduelle على x t ناقص x بار الكل او كاري. المهم غادي نحسبوها. ديجا هذه حسبناها خرجتنا في الاول هي هذه ناقص 0.114. كنديروا لها هاد القيمه المطلقه باش كنحيدوا السالب. وهذه ديجا رحنا حسبناها بلي كارتيب هي هذه هي ديجا رحنا حسبناها هي 0.069. وإلا ما كانش محسوبه كتحسبوها 0.069. هي خرجتنا 1.65. دونك تي ايطوال صفر بليتو 1.65. دونك غادي ناكسبتو اش زيرو الا تحققنا هاد الشرط ان تي ايطوال تكون اصغر من هاد تي ديال لوا دو ستودنت. باش نعرفو هاد تي خصنا نحسبوها. دونك ديجا عندنا تي واحد ناقص الفا سور دو ان موان دو. ديجا عطانا الالفا هي 5%. دونك غادي نديرو واحد ناقص 5% على زوج. ديجا عندنا الان هي 10 وناقص زوج. دونك غنديرو 10 ناقص جوج. ديجا وريتكم كي ديرو تحسبوا ديك الالفا. كنجيو نديرو واحد ناقص 5% على زوج 0.975 لما اظن 0.975 تساوي ولا 10 موان 2 صافي 8. غادي نمشيو نقلبو عليها في الطابلو. دونك هنا ما عطيناش دوك لي تي شحال كيساويو في لي دوني ما عطيناش. دونك نجيبو الطابلو وغادي نقلبو عليها. ديجا وريتكم كنديرو الاسقاط. كنجيو نشوفو ديك 0.975 ها هي وكنديرو الاسقاط مع 8. ها هي 8 هذه هي 8 0.975 ها هي. دونك هذه هي دونك هي 2.306 تساوي 2.306. دونك 1.65 صغير على 2.306. دونك غادي ناكسبتيو اش زيرو.
المهم حسبنا الأولى بالنسبة للناقص، عطاتنا 0.71 تساوي ناقص 0.71، والزوجة غادي نبدلو غير داك الزائد هنايا، غادي نديرو زائد 0.48 0.48. كما قلت لكم كنحسبوا الاولى بالناقص والزوجه كنحسبوها بالزائد. وبالنسبه لهاد الغومارك pourquoi cette hypothèse est-elle très important حتى هي راه كاينه في الكيسيون، كاينه في الكور بلوتو، راه كاينه في الكور. Donc, question 4, calculer SCT et SCE en déduire R au carré. باش نكالكوليو SCT ديجا راه معطينا واحد الدوني ديال V لا فاريونس ديال Y. كنعرفو بلي لا فاريونس ديال Y كتعطينا SCT على N، وباش نخرجو SCT كندير لا فاريونس ديال Y كنضربوها في N. ديجا عندنا هنايا 40.4 وكنعرفو بلي N هي 10، دونك SCT كتساوي لنا 404. وكنعرفو بلي SE كتعطينا SCT ناقص SR. هاد SR راه ديجا راها عندنا، SCT هي 404 ناقص 394.708. غنقولوا هاد SR من جبناها، SR هي هادي، هي ديال ليبسيلون تيل كل اوكاري، هي هادي تساوي لنا 9.292. 9.292 هذه هي SCE. قالك اون ديدوير R au carré، R au carré هي SCE على SCT، هي SCE هي 9.292 نديرها زوج، SCT هي 404. عطاتنا هي 0.023. دونك غادي نقولوا بلي عطاتنا 0.023، دونك غادي نقولوا في الغومارك دونك عندنا لا ريلاسيون انتر اكس، يعني الاكس تي و لي تي اي تري فيبل، حيت كنضربوها في المية غتعطينا 2.3، دونك تري فيبل. بالنسبه لكيستيون 5 en tenant compte de ce procédé, conclure sur la validité du modèle et sur de l'investissement du capital de bénéfice. Donc on dit que le modèle étudié n'est pas explicatif et il n'y a que 2,3% de la variable xt qui explique yt. ما تنساوش ديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. ما تنساوش تخليو لي في لي كومونتير واش فهمتوا ولا ما فهمتوش شي حاجه نعاود نشرحها لكم.